هاي برا قلنا صباح خير الناس كل هاي يا زبي شبيكم يا زبي بربي شبيكم توا لازم الوبنة تسيبوا الوبنة متاعكم يا زبي كأنكنا لايف تنقزوا على زبوبنا تمرجوا زبوبنا وتطيروا لنا الكيف كأنكنا زبورم تصويرة كيف كيف يا زبي شبيكم اش تحبوا من عند زبوبنا كما قلنا لنا نعملوا في ضحكة لا أكثر لا أقل فهمتني الزبي يا نمي ما موش لازم انت توك ترى زب ورم لايف ولا تصويره متاع الساق نقز على الصمها مش لازم تلعبها قحبون وتنيك في كومنتات كي ترمتك فهمتني الزبي نيك هما شي غريب يا زب يا زبي واحد تصوير الاخر قال لي يا زبي شبيها بذبشها الزبي هكا معناه انت مخك اعطاك اني مش نحط لك تصويرة الطفلة عريانة يا زب يا زب شبيك ممنيكين يا زبي يا اخي بالسيف تحبوا نتنيكوا تهبلوا زبوبنا ولا كيفاه ما نقولنا يا زبي نعملوا في ضحكة نعملوا في جو ابعدوا زبوبنا يا زبي يا زبي يا زبي سبيناكم منفع انقرناكم منفع اش تحبوا يا زب بالله واحد يجيوا بزبي راه عيب اللي تعملوا فيه يا زب ما نقولنا صاحبي ما يعجبكش منظر زبي ولا يفوت زبي ما ينقر روحك يا زبي ينقر روحك لازم انقرناكم كيف كيف منفع يا زب برا وبعدوا زبوبنا يا زب شبيكم الزب بربي شبيكم شبي فما برشا عبد منيكة لهنا يا اخي تشيخك يبدا واحد يسب فيكم يقول لكم يا مبل مثلا ما نقولنا يا زبي نعود لك ديما اجانا زبي ما تفرش في زبي يعني كي تحس زبي تافه وزبي ما تفرش في زب سهله برش يا اخونا يوسف عيب يا صاحبي والله تكريز راه يا زبي تو يدخل يسب تجي تشوف تلقاه عمره 15 يا زبي بالله تو نرمال تو مسيبين برا اقرا على روحك ابعد زبوبنا برا القرايه جات برا اشري تبليه اشري كتب متاعك فهمتني سيب عليك مننا نحنا توا نحنا عاملين جروب رانا باش نعملوا ضحكه من الاخر رانا لنا نلوجوا على بيز لنا نلوجوا على زبورم فهمتني يا زبي او حتى هيثم والله لا في بالي ولا علاش خرج هيثم والله لا في بالي شنو هيثم خرجوا بد شيء كرز يا زب مادام واحد يخرج يعمل لايف باش يعمل ضحكه وزبورم غربه وزبي وتجي الفروخ تبدا تتراقص وزبي ويبدا يا ودي كان الواحد يشد واحد منه ما توي نيك ينقروا من ترمته يسيبوا زبوبنا بالله يا ودي اسمع راي الوبنه بارتو نيكم هذيا الوبنه هذيا بارتو فهمتني نحنا ما قلنا شيء قلنا يا خويا ما عجبكش لايف ما عجبتك الزب ورم تصويره ما تلعبهاش طيب جعبه خليك مريقل ومش لازم تنيك كومونتير يا زب معناه بالسيف هكا تحبوا تنيكوا الام والجروب يا زبي رانا اكثريه الناس اشتراها اعطيوني شكون عايش في تونس يعمل لايف يومين مو الكل عباد متغربه يحب يضحك مع اولاد بلاد ويحب يعمل بون كيف بالرسمي سيب اخويا برسمكم ما انا كل مره نقعدش نعمل في لايف اني نقول لكم ريذ وقافتوا يا زبي في روضه في كتاب يا زبي هارك حوا الزبي هارك حوا الزبي سيبوا زبوبات راهو اللي تعملوا فيه متاع عباد منيكه فهمتني بربي فما واحد نيك الزبي كومنتير تصويره رانا حتى مش بالاخر او قداش الناس تعرفني نعمل في اللايف عندي عام حياه زبي لبريفي نيكم قليل قليل وين نوري حي حاجه من حياه زاديك حياتي لبريفي لبرا ودنيتي لبرا من جروب ما نعملهاش في اللايف وتات ضحكه البارح جاي لايف وحطي التصويره باش نضحكوا لا اكثر لا اقل واحد نتاع زبي كتب لي شخلي هو قال لي محسوب ملا هدره وزبي هاي بتبشها تو نورمال يجيك كومونتير هكا معناها توني معناها تو حطيتني التصويره باش نقول لك معناها راني يعني طيب جعبه معناها وراني نكزيستي ولا يا معلم راني عمرك انت معديه اني سويع زايده من قبل لا نتغرب معناها رانا حطينا التصويره للغه التزبر للزبي والناس الكل تعرف الثاق لا عندي لغه التزبر ولا حتى شيء حطينا تصويره
للضحكة أكهو الوبنة خليه على جنب بتحب أخويا تقعد مع الرجال. نيك كانتولا نيك يا جورة تربع ومرحبا بيك أخويا باش تسيب وبنتك برا سيب وبنتك بعيدة فهمتني الزبي نيكمو شي غريب شغل نقعد كل مرة عاود آه أسامي التونسيان برسمك برا ابعد زبي تو انتي تو مش تحب ننقرك انتي هو لجعب اخويا برا ابعد زبي يا باش انيك ننقرك على الصباح اول جري ذاي اخزرش شوف ربي شوف تو واحد قال لي اسمه سامي تونيزيان انت حتى سويرت بيبي معناه انا لا اعلم ولدك تو انتي معناه بو بولدك وتحبني يقول لك معناه يعطيك عصب على وجهك على الصباح فهمتني هاي شبيك ميبون ماني نكتك وما خلصتكش ها اسمع باش انيك ننقر باش اني مفرخ ميبون قال لي شبيك ميبون ماني نكتك وما خلي زارتك هاي باش انيك ننقرك هاي ابعد زبي باش نكسر راسي معاك تو انت هاي برا نيك ابعد على الزب مازلت تحكي ها وتخلك واحد قال لك برا يا ميبون شوف معناه زايد يا زبي راه بتكسر رثاق راك تحرس في البحر بالربي واحد يكتب لي كومنتير برسمكم قولوا لي يا ثاق راك تحرس في البحر وفم عبيد الوبنه حشيكم وحش الرجال اللي تسمع فيها الوبنه كي تبدا تجري في الدم صعيب ما عادش تداوى صاحبي فهمتني مرض منيك فهمتني ما تنجمش تو فماش ميبون هو ميبون في ترمته فهمتني وانت تجي تحكي مع الرجله وتقول له سايب عليك راو ترمتك هذيك خلقها لك ربي باش تخرى منها ومش باش تنيك منها يقول لك ما تنجمش معناه ما تنجم تقنعه وما تنجمش تقنعه هذيك هي نفس الوبنه الموجوده لهنا جيت تحكي معاه تقول له سيب علينا من الكومنتات المنيكه ورز زبي وسيب يقول لك يا ميبون او تفرج على الصباح تخلك واحد قال لك يا ميبون وليه ودار فيه حتى تصوير بيبي الله اعلم ممكن ولده معناه تلقاه كبير في العمر وزب والله كي يطلع ادوليسوني كم هكا كي نيكلو كلمه يشد ثنيه ما شدش ثنيه انقر الاخرى فهمتني برس امكم مريضوا يا زبي وسيبونا فهمتني راني كي راكم انت ريت منيك هكا راني نفد فهمتني الزبي باش نعمل انا قلنا رانا نعملوا في ضحكه يا سي زبي تسمع فيا تو الجرذان حشر رجال اللي تسمع فيا فهمتني ريضوا عصبه يا زبي ما تخليوش تو الواحد يعري عليك قلنا دخلنا من اللي اول نهار دخلنا في الويب قلنا رانا نقصروا في غربتنا رانا نعود لك اجين رانا نقصروا في غربتنا نعملوا في ضحكه نعملوا في جو الزبي تحب تدخل انت تبعبسها معناها ريتها كيفاه نفس الشيء واحد متعدي يلقى عرس فرحوا بيه جماعه العرس بالرغم له تبع العريس العروس فطروه وكلوه وبهبط يشتحوا بدين كلها في يوم ويطيش في الكراسي على العباد تي برانيك ما تدخلش يا زبي يبعد زبوبنا علاش هك راهو عيب اللي تعملوا فيه يا زب ايه تحبوا تهجوها العباد الكل باش نبدلوش جروب نتاع وبنا كان بدلوه جروب نتاع وبنا شوفوا مع ربيع بودن كان يوافق اخويا تو نبدلوه جروب نتاع وبنا يا زب يا نمي قلنا لكم نقصروا في غربتنا نعملوا في ضحكه تحب تضحك تعمل جو اخويا مرحبا بيك باش تلعبها طيب جعبه راك تتنقر تتكركر وتتنقر معناها فهمتني راه ما فما حتى واحد ولد قحبه راه الناس الكل تكزيستي وتتصرف ومش واحد باش يلعبها ولد قحبه من وراء ايكرون ولا يعمل في لايف وزبي ولد القحبه اللي اكزيستي في الدنيا فهمتني هذاك هو ولد القحبه يجيب الفرنك ويطيح ويقوم معناها سايب عليكم الحكايات الكل الاخرى فارغه يا زبي حكايات فارغه رانا نقصروا في غربتنا رانا نعملوا في جو الزبي برشا عباد مرضى وبرشا عباد منيكه يا زبي انقرت لين سايي قداش باش ينقر الواحد يا زبي انيك ننقر روحي وكهو نج خليهم سايبوكم اخوي كيكا ترتاحوا وزبي ريذوا وزبي نمي شنو هي الحاله المنيكه اللي فيكم الزب يا اخونا عبدو صحيح اخوي ما فما حد صح راني قلت لك اخوي اللي ولد قحبره وصاحبي اللي يجيب الفرنك فهمتني اللي يطيح ويقوم وزبي هذاك هو يكزيستي في الدنيا صح راهو مش فما حتى واحد يعمل لايف باش يظهر لك اللي هو ولد قحبره حياه زبي اللي بريفي عجمين وراها صارت غلطة البارح والله ساعات واحد كي من الشيخة هاوكا واتيت عملت لايف وكا هو قصيت حطيت تصويرة هجمو على زبي الجرذة الزبي معناها كان تصويرة تي مو انت كي انت من الثاك ما يعجبكش ولا عندك مشكلة مع زبي كي ترى زبي في اللايف ما تدخلش تتفرج ابعد زبي يا اخوي سيبني هاي هاو شوف بربي شوف
احمد بن دربيل ولا شم جبري شو اكتب لي بالله هكا تشوف معناه انت تحكي راهو يستحلي. وقلت لك راهو موبنه الوبنه تجري في دمه ها بيبون تخل اغزل له ها معناه زيد نيكو نقرا وكهوش باش تعمل زيد معناه والله هكا تشوف انت تحكي راهو تخل هاني قرت وهاني قرت يا اخويا ثقلايف اخوي اسمي ثقلايف اخوي هاي اخزر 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 يا عزب شوف هنا نزبوا رمى المنال هالروت بربي اخرجوا اخرجوا الجرذان الكل اخرجوا من جحوركم زبوا زبي خلنا ننقركم الكل مع بعضكم ما نخش ننقر فيكم بالواحد بالواحد هاي اخونا حبيب يا صاحبي هذاك هو السيف متاعنا ديما مترتنيك يا صاحبي عنا سيف ثلاثة ايام برك عشير هاي يا سيدي يجيو خلنا ننقركم واحد تلو الاخر يجيو يجيو هنا نعص عمتكم كرهتوا زبوبنا يا زبي تريدوا عصبه يا زبي اخويا نبيل سلمى نوريك علاش نوري فيك في وجهي يا صاحبي حاب ترى وجهي تو ما تعرفش الثقلاي في وجهي انت تو اشتنيك بيه وجهي يا صاحبي اخونا عبدو هاي تونس باهي عبادها منيك اخويا فما اخويا عسل فما كل شيء حتى البن موجود اخويا اخونا بوبا اخويا قداش باش توسع بالك الواحد جاع بوسيع لين تخلعها صاحبي تي ما واسمعني عادي انت تعدي لين سايش منا قلنا روك تقول له رانا نعملوا في لايف باش نعملوا ضحكه باش نحكيو في موضوع باش نعملوا جو راهو الواحد خاطر عبيد فما عبيد ما تفهمكش خاصه العبيد تعيش في تونس يقول لك في بالهم الغربه معناها سبوره وواحد عامل جو تي تمشي تسهر وتنيك الحاله وتنيك ديما عندك مونك زبي لبلادك هكا يعمل واحد لايف باش يعمل ضحكه تدخلوا انتوما تحبوا تضيقوا هالي والزبي سيبون هكا تشوف انت تحكي على الوبنة وهما يدخلوا يقول لك يا ميبون معناه زايد يا زب ما دام الوبنة تجري في الدم معناه ما تنجمش الدوي ما فيش دوي سايد تتباع تنيك هذاك فهمتني لا البن مثال البن ذي ما يعملش العذر اخوي يا اخونا ولد زمردة اخويا شنا قوتا مورغن يا صاحبي والله راني مكشكش من المبن اخويا راني كومونتريت ما ريتهمش اخويا باش ندخل للتونيل اخويا وممكن باش تقص الكونيكسيون فهمتني نعرفش على زكمة كان قاعدت هاكم قاعدين معايا وصلوني للدار فهمتني سامحني يا ولد زمردة راني ما ريتوش الكومونتير متاعك اخويا والله اعلم راني دخلت للتونيل ما نعرفش عاد كان قاعده الكونيكسيون ما كانش الزبة برسمكم ريدو يا زبي برسمكم رانا نعملوا في ضحكه نعاود نقولها لكم الزب معناها شوف واحد يبدا من مدنيك متيقر متغرب وزبي هاي بدات تاخو تعطي الكونيكسيون هكا هو تينيل اخو شو نعمل اخونا فتيتي كل واحد كيفاش تربى اخوي امير عارفه انت الاصل والباقي تقليد يا ساك والله يا اخونا شوف اخونا رغم عنا حتى والله لنا حكيت اصل حكيت تقليد اخويا هاني ندخل نشوف لايف ويت ندخل نضحكنا صدقني بالنهار جيت الواحد في لايف ولا سبيته ولا قلت له يا منيك معناه شوف هو فادت من الغربه ومتيقر ويعلم ربي بيه انت ماكش تعيش معاه معناه ما تعيش معاه انت باش تعرف اموره خرج يحب يعمل ضحكه عامل بونكيف في مخه حب يحكي مع اولاد بلاده في اي موضوع يهجموا عليه المبن حاشيكم يوحد يقول له يا جبري والاخر يقول له براني كمك والاخر يعطيك عصبه عليه مو هو يقرا الكومنتير الاول يقرا الكومنتير الثاني يفد زبي سيبوا العباد خل تعيش الزب خليني كلايب وخليني روحه وحتى كي ما عجبكش وجهه وما عجبكش موضوعه ما ترميهالوش باللي يكون ولد بلادك تو بربي واحد متغرب تدخل تقول له انت يا ميبون براني كمك عليه تعال معليه بالك شمو ميته يا زب احشمو يا زبي خليه وزبوبنا رايدين يا زب هاي مرحبا يا رائد مرحبا فهمتوني بالرسمي قد ما الواحد حكى فيه الموضوع صحيح يعني ما عادش فما كلام باش يحكيه يا زب ما انا قلنا كي تعرف روحك اخويا الوبنه تجري في دمك وانت يا اخويا طلعت فرخ ملقوط لا غالب ما فيكش دواء برا اخويا فما جروبات نتاع مبن برا اعطي ترمتك بعيده علينا فهمتني خلينا نحن الويو بدينا رجال نحبوا نكملوا رجال اخويا راه كان باش تخلت وباش تكثر المبن باش نخليوها لكم نيكو فيها الحاله اخويا نيكولا امها بالوبنه وكا هو الزب
نيكم شيء غريب الزب، قد ما نقعد نقولوا لكم قريوا فيكم الزبي، الزب يحشموا يا زبي على روايحكم الزب. والله يا اخونا عبد المجيد 103 والله ما فهمتكش اخويا اش تقصد بالصوره. آه سنترواد ليه ما حميه سنترواد ابو حميد هكا هو اخويا ميسير يا ولد زمرد اخويا اش باش تعمل اخويا اش باش تعمل هكا هو برا هاي زب ورم خلطه التينيل الاخرى تو باش تعاود تقص الكونيكسيون الزب. يا ودي نيكم يا ولدي اخويا بربي يا رائد ها اخويا شنية الكرهبة هاني الكرهبة اخويا هاني الكرهبة هك تهنيت تو ريت الكرهبة تو تسل على الكرهبة نحكيو على الوبنة تو مش نحكيو على الكرهبة فهمتني ولي ليه برس امكم يا ويو يا زبي راو راكم تعبتوا اسبوع بالرسمي راو. خليل محفوظ سامحني يا اخويا عندك الحق اخويا أني نحيتها كلمة زب من فمي يا أخويا عندك حق عبيد مقلتها أخويا ديزولي يا أخويا مو ساعات الواحد فما عبيد كي تحكي معاه بتربية يولي جيلغ فهمتني ساعات أخويا فما عبيد ينفع فيهم كان الكلام المنيك أخويا وديزولي يا أخويا أني ما عادش نقول كلام زايد أخويا هاي سامحني يا أخويا أيمن أيمن أنت أيمن بدوي برا اخويا فهمتك كونت جديد يا زبي والله يسمع راهو ساعات بالرسمي راهو والله يجي واحد يقول لك امريكا يا سليم امريكا ان شاء الله هذه ما نعرفش زكم هذه تونيل طويله نتاع زبي هذه نيكم ولا نعرف على كل مانجا كيلومتر دانا تونيل يزكم 5 كيلومتر تاع زبي التونيل هذه هي استرجلت الكونيكسيون هي كي قعدت فهمتني من سينس تدخل التونيل حتى الراديون يولي يقوى يعني خاطر ديجا ذاك علاش الروادنا هنا تبدلت الكل ديجيتال فهمتني ما عادش راديون عادي ما يمشي لكش يعني بدلهم الكل ديجيتال معناها حتى كي تبدا في التونيل الراديون يمشي مريقل. اخونا امين بن علي من بحسين اخويا انا جاوبتك صح اما ميسالش تو كي واحد يقول له تقول له منين ما يقول لك من تونس قل له منين من سوسة ويعطيك حومته ما هو صاحبي كان عرفتني وشبهت عليه اجا مرحبا بيك في البريفي يا اخوي تنحكيه وصاحبي فهمتني راهو برشا كومنتارات معناها مش ما نحبش نقرا اما هكا يجي قدامي كومنتير نقرا اخوي عبد المجيد اخويا شوف اخويا راهو واحد يوصل يسب ام واحد اخويا بالنسبه للي يعني يشطب عليه فهمتني حتى كي تبدا عندك معاه عركه ومشكله وتفد منه اخويا سبه هو انقره هو اخويا لم عليه ايش بتلم صح ما هو شو قداش من واحد تسبت امه لهنا فهمتني يعني جميع يعني فما فرق اسمه لؤي ما ننساش في كل لايف يلزمني نحكي عليك تجبد حكايه لم اسمه لؤي سب لي امي فرخ هذاك ما ننساش يعني فهمتني اما ما حبيتش ننكره كي جيت نشوف فيه نلقاه فرخ صغير حمريتي فهمتني لين تنذر ويقعد في الطاوله الاولى قعدت نضحك على روحي فهمت كيف اخونا عبد المجيد والله يا اخويا ربي يهديه والله ربي يهديه يا اخويا نعرف راه وصاحبي راه حد ما يحب في امه وعشيري راه واحد شنو تسب لك امك اخويا ولو حتى في ارتيال متكرز فهمتني يا رائد ببعد زبي من الحكايات هذيك ما نعرف حد اخويا يعني اموره كل واحد اخويا ينيك روحه فهمتني ما انا قلناه انيك تلفزه في راسك انيك راديون انيك قلسون في راسك تواليت حر كل واحد حر في روحه ما عجبكش اخويا وتحسه كذا ما تفرجش اخويا ولا تفرجوا عنيك ضحكه معاه وكاو رانا مانيش نحكي على عباد اللي تعمل في اللايف وتحب تنيك حكاية خلي كل واحد ينيك روحه فهمتني نحكي عن الناس اللي تدخل تحب تتزبر وتحب تسب اللم وتحب كذا وكذا ما انت علاش داخل للوي وما وصل روحك انت اي مونتاليتي دو ميريد اخويا ما علاش داخل انت تحب تعمل من العلا انا عملت برشا اصحاب اني من الوي وعلاش والله عملت برشا اصحاب الزبي من الوي صحيح ما قابلتهمش اما تو ان شاء الله نقابلهم وديما نقولوا معرفتك في رجال كنوز علاش تخلي روحك منبوذ مكروه ناس كل تكرك وتسبك علاش خاطرك
تدخل الكل لايف تسب في العبيد، سواء طفلة سواء طفل سواء رجل كبير رجل ولد صغير، علاش؟ كي تعرف روحك. منا كلنا كان عندك الوبنة تجري في دمك، برا فما جروبات نتاع وبنة بالمشتى، فتق موابك اخويا قادي وعم بحرك. احنا تلمينا هنا في الويو، رانا باش كيما نقولوا فيها عاود اجان فاك، عاود اجان، عاود اجان، عاود اجان، باش نقصروا غربتنا لا اكثر لا اقل، باش نضحكوا باش نعملوا جو، فهمتني؟ هكا هو يوفى الحب توفى غادي الحكايه، لا بوز لا شنو بوز باش تعمل اي هكا عملت البوز اي ومبعد ومبعد صح. ولذا اخويا هاني توني طولت عليكم، كسرت لكم راسكم بالحس خاطر شيء يفدد، فهمتني؟ وبرسمكم نعاودها 50,000 مرة، نحط بوست ولا نحط لايف وانت ما تيقنيش مثلا، وبرسمك انقل روحك من غير لا تجي وتحط لي كومنتير، فهمتني؟ خليك راجل، خليك ما تنافقش روحك، ما تنافقش روحك اخوي، هذيك هي احسن حاجة، فهمتني؟ اي ود زمرده اخويا، مو خاطر المانيا اخويا هكا تشوف، ها ود زمرده هاكا قابل، قابل الحوت، قابل انيس، قابل برشا اخويا، يعني اللي غالب اني التونسي الوحيد اخويا نسكن لهنا، ما الزب ما قبلتونيش معاكم حتى في لايف، الزب معناه لا يزي واحد متغرب، ما عنده حتى واحد تونسي بعده، حتى الواحد يجي يحكي معاكم كلمتين باش يعمل ضحكه معاكم لازم باش تولوا الدوره لغه بوز وكلام منيك وواحد عيب معناها، فهمتني؟ راهو هاي سيدي برجولية، ما أنا جخجخت عليكم وبرسمكم إن شاء الله الميساج وصل، وسيبونا خلينا نعملوا جونا، خلينا نضحكوا يا سيدي، خلينا نعملوا ضحكة، راهو فما عبيد راهو مريض ساعات كي تضحك له في وجهه يولي لابس عليه، فهمتني؟ هيا يرحم والديكم اخويا، هيا سيد ما نعرفوا نهار لحد ديما مكرز وعشيتهم، هاي هاي سيدي برجولي ان شاء الله الميساج وصل، وديما اجين وديما على عجل، هيا سلام عليكم اخويا وبربي نقسم الوبنه وكهو، هاي ديما اجين، هاي سلام عليكم.